ثمة أعراض جديدة لفيروس كورونا غير الحمى والسعال وضيق التنفس وفقدان حاستي الشم والتذوق. أعراض تقول التقارير المختصة إنها نادرة، ولكنها تفتح الباب أمام تساؤلات عديدة تتعلق بتطور الفيروس. صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية نشرت تقريرا يتحدث عن تأثير الوباء على الجهاز العصبي ولا سيما الدماغ، وتضيف أن أعراضا من قبيل الاضطرابات العصبية والسكتات والنوبات الدماغية ظهرت على مجموعة صغيرة من مرضى كورونا. نيويورك تايمز تلفت إلى أن الاستنتاج جاء أولا عبر إصابة لرجل 70 في ولاية فلوريدا الأمريكية فقد القدرة على الكلام وأصيب بارتعاش أطرافه بسبب الفيروس وفق ما يعتقد الأطباء. حالة أخرى في ولاية ميشيغان لعاملة في قطاع الطيران أواخر الخمسينات من عمرها أصيبت بالتهاب دماغي ناتج عن الفيروس، وهو ما يعتبر واحدا من المضاعفات النادرة للإنفلونزا والالتهابات الفيروسية الأخرى. وفقا للصحيفة ثمة حالات مشابهة للإصابات الأمريكية في دول أخرى حول العالم، جميعها تقول إن الفيروس قد يصيب بسكتات أو التهابات دماغية في بعض الأحيان. صحيح أنها نادرة، ولكن أطباء الأعصاب حول العالم يعتقدون أنها مدعاة لخطر حقيقي لا بد من التنبه له.